ازيكم يا صحابي، عاملين ايه النهارده؟ انا حيوانات ضد ديناصور. بس قبل ما نبدأ في التوت، لايك وشير سبسكرايب. يلا بينا نبدأ الفيديو. انا مش عايز ده يا عم. استنى، مبروك. احط نفسي. لا مش ده. احنا حرب كاملة يا صحابي. ده حرب كاملة. اسود. هبل. اسود. ودي بابا ضد يا ربي، ضد رابتور او بلو. كده كده هنحط منهم بالهبل. نشوف اللي يقرب او اللي يحصل. او ماي جاد، او ماي جاد. ضربته ضعيف خالص، ضربته ضعيف خالص. نن. هنحط 50 واحد يا صاحبي متحول كده. كيش من الدبابة، كيش الدبابة. كده والزيبرا والثعابين او السنيك لايون، تايجر، او واحد القاعد. 50 واحد. حط من الديناصورات. حط التعلبين تحت ده. سبانيوسورس والتيركس وده وده وده. استنى احط واحد من ده. مش هينطح، انا عارفه. ده بتاع ده. هان يلا نشوف النهارده. او ماي جاد، او ماي جاد، او ماي جاد. نشوف وصلنا الوحشي. او ماي جاد، او ماي جاد، او ماي جاد، او ماي جاد. 8 من الحيوانات، 8 من الحيوانات. طب نحط يا صحابي، نحط. انا ممكن نحط فريق في الحيوانات. تيركس او تلاتة ضد سبانيوسورس. يلا ماي جاد. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ اللهم صل على النبي. مفيش يعملوا حاجة. هنشوف الحاجة التانية يا صاحبي. طب الحيوانات تنضمت. عايزين في حاجة فيها 100.
يلا. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. طيران ازاي؟ Oh my god. Oh my god. طيران. هاتوا. ماتوا. ماتوا كده بالبرية. يلا معانا 120 من الفلوس اللي ممكن نحطها للحيوانات. ده من 500. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. بس يلا شوف هتعملوا ايه. Oh my god. ايه ده؟ قتلوا واحد. طيب الغزال. يا لهوي. مات. تبان مات. يلا ضاع عليك يا ابو الضرب ده. ايه تاني اصور. اقدر عليهم. اقدر عليهم. ايوه. ايوه موت. موت والنبي وحياتك انا مختار ديناصور اقوى. ايوه. ايوه ضربة موت. ودي كمان ضربة موت. دي كمان ضربة وهتموت. موت بوم. ها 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 ها. يلا معنا 130. ايه ده لازم. استنى. او ماي جاد. او ماي جاد مين ده؟ ايه ده؟ اوعى ده تقولي نسر. حد الله ما نسر. استنى. طب انا عايزين ننزل ديناصورات كتير عشان دي حاجة تبقى قوية او شرسة. او ماي جاد. طب ايه ده بقى؟ ولا او ماي جاد ده نسر. لا حد الله نسر. لا نسر يا عم. ولا ده نسر. عايز اشوف شكله. ده نسر. ايه ده بقى؟ موتناه. انا 100. يلا عندنا تمسك لبن. سريع حاجة. طب بعيد ماشي.
اقتله. طه. The biggest guy in town. I'm just eating buildings True. at this point. Eating buildings. Let me snatch this guy. يوبا هنعمل كمان دور وخلاص. لو مش نجحنا ده اخر المقطع يا اصحابي، بس انا عشان مش هطول معاكم. الحمد لله نسيت. طب ده طب ده 300 بقى. يلا مش تكسفناش. شوف ده يعمل في ايه معاك. قتلوا الله يخرب بيتك. او ماي جاد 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 او ماي جاد. اوه ايه ده ايه ده ايه ده. مثلا على النبي هننزل بقى مجموعة من ده وده. يوه شكلنا نخسر ولا ايه. يوه اتنو بقى بسرعة اسبانيا صوص تماسيح دي. خلاص مات الله يرحمه. اخي يا عم حاجة وخلاص. اخر حاجة نمسك. ايه ده اخر حاجة. لو مش نجحت يا صحابي يضلنا عين بتاعي. يلا يا صحابي 8 ضد المسيح بقى. لازم بقى يعملوا قائمة. Oh my god oh my god oh my god. لا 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 يا لو عجبك استنى لو عجبك فيديو يا اصحابي اضغط لايك وشير وسبسكرايب. يلا سلام.